السلام عليكم حبيباتي، جبت لكم فيديو طويل فيه موديلات عراسي للعازبات كما طلبتوه مني. ان شاء الله ينالوا اعجابكم، غير الحصري والجديد. نبداو على بركة الله مع هذا الموديل. نشوفوا لي جاي بدروم بال veste نتاعو ما شاء الله على شكل غليله. شوفوا لي بالسروال شلقه، الالوان ديالو مختلفة وجاية حلوة ياسر يا البنات. جاية في الساتان والجيلي جاية في ال daim japonaise. وشوفوا لي الالوان تاعها، فيها ال bleu، فيها ال noir، فيها ال orange، ال grenat عفوا، وفيها طبعا الاسود وال bleu nuit. موديل انيق جدا تاع العازبات. شوفوا ما شاء الله الالوان تاعها كيف جايين حلوين، يعني حلوين ياسر les modèles هادو spécial العازبات. كذلك جبت لكم هاد القفطان بالجيلي نتاعو، فيه ال bleu، فيه ال vert كما راكم تشوفوا، الاسود شوفوا لي ما شاء الله، كذلك الاحمر. جاي الجيلي راهو في ال daim japonaise، القفطان من تحت راهو في الساتان، والذراعان جايين بالفولار. شوفوا ما شاء الله موديل انيق. كذلك جبت لكم هاد الغليله une robe جاية بالشيفون، قماش الشيفون. شوفوا كيفاه جاية حلوة ما شاء الله، وجاية معاها الجيلي فيه عده الوان، فيه الاسود، فيه ال grenat، فيه ال bleu nuit، الوانه ما شاء الله. نقرب لكم الصورة، شوفوا كيفاه جاي من الامام راهو بالجراره بال fermeture، ومن الخلف جاي مطرز وجاي حلو ياسر. شوفوا لي من الخلف كيفاش جاي، والالوان ديالو كما راكم تشوفوا فيه روعه، فيه عده الوان. كذلك جبت لكم هذا الموديل ثاني تاع روب جاي هكا سروال شلقه، يعني غليله جاية من تحت سروال شلقه. وشوفوا لي الاناقة تاع هذا الموديل، وشوفوا لي الالوان تاعو، فيه عدة ألوان، الأبيض مع الأسود، البيج مع الأسود، الأحمر مع الأسود معكوسين، يعني كما نقولوا موديل تاع العازبات أكيد، وحلو ياسر ما شاء الله. كذلك جبت لكم هذه الكاميزوره، يعني ما شاء الله تهبل. شوفوا لي الالوان تاعها كيفاش حلوة، فيها الازرق، فيها ال grenat، فيها ال noir، فيها العنابي، وفيها ال vert الاخضر هذاك الزيتي، يعني موديل ما شاء الله. والتطريزه ديالها simple، ماهيش ثقيلة ياسر، وجاية من تحتها كما راكم تشوفوا بالساتان، جاية بليسيه عريضة تهبل يا البنات. والذراعين كما راكم تشوفوا راهي في تول سواري. كذلك شوفوا لي هاد الاناقة، une robe مع الجيلي نتاعها، شوفوا لي الالوان نتاعها ما شاء الله، تاني بناتي تقدري تلبسيها، تحضري بها مناسباتك، مستورة جميلة وحلوه ياسر ما شاء الله. شوفوا لي الاناقة نتاعها تاني جاية deux pièces، يعني القندوره مع الجيلي نتاعها ما شاء الله، سترة وجمال وأناقة. إذا عجبتكم موديل من هذه الموديلات ما عليكم غير تحطوا لي في التعليقات واش عجبكم. إلا حابين تخيطوا ولا حابين تعرفوا كيفاش طريقة الخياطة، كنتي مبتدئة وحصلتي، ما عليك غير تحط لي في التعليق واش حابة. كذلك جبت لكم هذا الغليله عفوا بالسروال المدور، شوفوا ما شاء الله جاية تاني بالجيلي، و la robe من فوق جاية ب la forme ديالها سوتيام. شوفوا كيفاه جاية ما شاء الله. السروال الشلقه حبيباتي المدور عفوا، اذا حبيتوه تشوفوا كيفاش يتفصل وكيفاش تجي العفسة هذيك اللي جاية من الجانبين، ما عليك غير تحط لي في التعليقات نجاوبكم ونخدموه مع بعضنا لما لا. شوف الموديل انيق جميل جدا ما شاء الله، ولباس تقليدي محترم وجميل، وخاصة يصلح للعزبات، يعني موديل انيق. حتى الزوجة تحب تلبس غليلة هكا خفيفة ظريفة، لما لا، حلوة ياسر، راهي تعتبر من لباسنا التقليدي. كذلك جبت لكم هذا الموديل بالسروال الشلقه، واللي تحبش السروال الشلقه جبت لكم ب la robe طويلة وكلوش ما شاء الله. شوفوا كيفاه جاية بالسروال الشلقه، وكذلك ب la robe، يعني كل لون عطيت له اللباس بالربه وبالسروال الشلقه، هكا باش يكون عندك الاختيار وتخيطي ولا تشري ولا تعملي واش بغيتي. شوف موديل انيق بسيط وما فيهش السلعة وراهو ساهل خلاص خلاص. شوف انيق جدا ما شاء الله تبارك الرحمن، والوانه تحفة، سواء بالسروال الشلقه سواء ب la robe كلوش، يعني في زوج جايين حلوين ياسر. كذلك جبت لكم هذا القفطان مع ال cape نتاعو في عده الوان، bleu، فيه ال noir، فيه ال orange، فيه الموف. شوفوا لي ما شاء الله، مع الاحمر مع البيج، الازرق مع ال bleu nuit، يعني الوان متدرجه في نفس اللون. كل لون عنده اللون تاعو اللي جاي foncé عليه. كذلك حبيت نختم معكم بهاد الاناقة، une robe جاية style قفطان، جاية بلاستيك في الذراعين حتى في الرقابة وهابطه مطرزه. هذيك التطريزه اللي من تحت حبيبتي راهو الستراس تاع الكبه تخدمي به. هادوما الاشكال. الى عجبك هذا الموديل وحبيتي تخيطيه ولا حبيتي تشري ولا حبيتي حاجة، حطي لي في التعليقات. مبتدئة نعاونك كيفاه تخيطيه، حابة تشري نعاونك توصلي تشريه بسومه هبال يا البنات. كذلك جبت لكم هاد الاناقة وهاد الجمال، شوفوا لي ما شاء الله موديل انيق جميل جدا، وفيه عدة ألوان، صواري بناتي 100%، فيها الأحمر فيها ال bleu nuit ما شاء الله، وجاية فيها شقة محطوطة فيها التل حلوة ياسر، التل اللي يجي مورد، شوفوا ما شاء الله، وفيها الأسود تاني مع الأبيض، التل في الأبيض. يعني الموديلات راهي أنيقة وحلوة ياسر ما شاء الله عليها، و simple يعني تصلح للعزيبات. شوفوا لي تاني في الكرام هذه ما شاء الله موديل أنيق تحفون، يصلح كما قلت لكم للعزيبات. شوفوا لي الاسود بالتل في الاسود ماشي في الابيض. قولوا لي من خير اللي جات في الاسود كلش ولا كي جا التل في الابيض. نعرف اقتراحاتكم ونعرف عفوا اذواقكم ونعرف واش تحبوا. قولوا لي في التعليقات واش حابين في الفيديو الثاني نزيد نحط لكم، est-ce que نحطوا خياطة وفصاله ولا نحطوا موديلات عراسي ولا تاع مناسبات. اليكم الخط وحطوا لي واش باغيين تشوفوا. البنات انا اترككم في رعاية الله وحفظه، نقول لكم سلام، ما تنساوش اختكم ب like واشتراك.